بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين في درس جديد من لوبتيكا أوكيلارا. لا بارتي تاع لا بروكسيميتي، موقع دراسة قناة تيسير الرحمن الرحيم على اليوتيوب. لا حول ولا قوة إلا بالله. إنك لازم يكون زنا. ولاحظ برك إذا كان خطأ في الفيديو فأرجو الدخول على اليوتيوب والتعليق هناك، أنا مباشر قادر نغلط. ما تنسوش تدعونا معكم، ما ندخلوش صورة لاباج، نكونوا الأولين في الريزيدان، ويكون عندنا زهر ندخلوا في درس بدون حساب الإعلام. نبدأ الموقع الأول للدراسة هي الجزائر. لا بروكسيميتي دو لا هي لا بروكسيميتي. عندك هنا ها تعريف. لا بروكسيميتي ريبريزونت دو لا ديغري دا ميتروبي دا كي لو فو كومبرون. هي عبارة عن درجة مثلا نقولوا درجة المرض، مثلا درجة المرض تاع العين. سي le VE est la puissance de l'œil hémétrope. العين الطبيعية hémétrope هي VA est la puissance de l'œil amétrope، والVA هي قوة العين المريضة. alors la proximité R est donnée. هي la proximité R كيف نحسبوها؟ عندك VE هي قوة العين الطبيعية تساوي VA قوة العين المريضة زائد R. تسمى R هو الفرق بينهما. ها كي تجي تحسب R تلقى لا ديفيرونس entre la puissance de l'œil hémétrope et la puissance de l'œil amétrope. مثلا العين الطبيعية لا بويسونس تاعها الله أعلم 5 ديوبتري الله أعلم. تتبدل إذا كانت هذه في ماكس أو في مين. في ماكس تبلي الله أعلم 60، في مين 60، وفي ماكس 65 والله أعلم، يتبدلوا من شخص إلى آخر. وهذه تاع في أنومالي قادر تكون 40 ولا نحسبوا هذاك الفرق وهو قيمة R، ويساوي ثاني R هو قيمة R هنا لا بروكسيميتي هو ثانية قوة العدسة المصححة. نروح ونكملوا. سي R اي بوزيتيف. الله أعلم الكاميرا فزت. نجيو سي ار بوزيتيف لاي اي هيبرمتروب. تسمى باش نشخصو المرض اذا كان ار راهو قيمة بوزيتيف موجبة لاي اي هيبرمتروب. سي ار اي نيجاتيف لاي اي ميوب. هذا نوع من انواع الامراض. تسمى تقدروا تعرفوا نوع المرض بحساب ار. لا حول ولا قوة الا بالله. en conséquence la proximité R peut écrit. نقدروا نكتبوها R هو 1 على اس بي ار، او مقدار شعاعي قد يكون موجب وقد يكون سالب. عليها باش تعرفوا الهيبرمتروب والميوب. سي او اس بي ار اي لو بينكتوم ريموتوم دو لاي اكزاميني. المفحوص او عنده ثاني اسم اس بي ار. هذا القيمة هو البينكتوم ريموتوم. دوكا نتعرفوا على ثوابت اخرى. ها كيما هنا عندنا لا بروكسيميتي هي ار 1 على او بي ار، واسمها ثاني ديغري دو ديميتروبي. تما دار كيما ها هي هنا ديغري دو اميتروبي. نزيدو نكملو. وهاي العلاقة تاعها في ا تساوي في ا زائد ار، وهاي سي ار اي ميوب هذه صاي عاودناها. نجيو الملاحظة أخرى. عندك لا بروكسيميتي ثاني يسمى لا بروكسيميتي دو ريبوتون. هاي وعندك في ا نفس العلاقة. هاي ثاني ار يسمها لا بويسونس دو لاي كوريكتريس، وفي ا لا بويسونس دو لاي اميتروب، وفي او لا بويسونس دو لاي ايميتروب. سي ار هذه هي باينة تعاودت. وعندك ثاني ثابت آخر هو 1 على او بي بي، هو بروكسيميتي دو بروكسيمال. حذاري هنا او بي بي وليس او بي ار. اخر معلومة هي هذه 1 على او بي ار هي لا بروكسيميتي دو ريبوتوم، 1 على او بي بي لا بروكسيميتي دو بروكسيمال، 1 على او ار ديغري ديمتروبي. وعندك العلاقات هذو باش تحسبهم. هذا ما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.